السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة خطواتي للبصالة والخياطة، ونبداو لا فيديو ديالنا بالصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. اليوم غادي نوريكم كيفاش غادي نصلح واحد البيجامه تقاس لي بجافيل. هانتوما راهي جديده والسروال ديالها تقاس لي بجافيل. ها هي ما صراحه باقا جديده وما تلبساتش بزاف. فكرت انايا ناخذ هاد الثوب اللي كاين هنايا في هاد الجهه، هاد لا غارنيتور ديال البيجامه، نحل هاد الخياطه ونهز هاد الطرف نقطعو. انا نحلو ونرجع معكم. ها هو داك الطرف حيدتو، ها هو قديتو من هنايا ودرتو هكا على شكل، المهم قطعتو من جهه الكتف. غادي نحلو هاد السورجي هذا. الا قطعنا هاد السورجي غادي نضيعو واحد نص سنتيم، وحنايا صراحه هاد الطرف اصلا جاني صغير. ها هو داك الطرف جا على هاد الشكل هذا. تنحيدو هاد البيجامه هادي وتنحاولوا نجيبو هاد الطرف هذا في هاد الجهه هادي، ونحاولوا المربعات يجيونا بحال وتنقطع هاد الطرف بحال هكا. هانتوما الطبعه كيفاش كانت، وها هي ملي ضربتها هكا كيفاش رجعت. غادي نخيطها ونرجع معكم. ها هي الطبعه ديالي، حاولت نخيطها. ها هي دوزت عليها داك الزيكزاك ديال الماكينه، دوزتو باللون الابيض باش ما يجيش باين. والصراحه جاتني هاد الطرف ديال الثوب جاني ناقص شويه. هانتوما باقي باين داك اللون الابيض، ولكن ما بقاتش كيف الاول. صلحها مزيان. كون كان الطرف كبر غادي يجي مغطي هاد الطرف كامل، ولكن عندي هاد الطرف ناقص. في الاول كنت باغا نرميها وطاحت عليا هاد الفكره ودرت ليها هاد الطريقه هادي. وها هو السروال ديالنا جا على هاد الشكل هذا. صراحه باقي فيه هاد العيب من هاد الجنب ومن هنايا شويه، لان عندي هاد الطرف ناقص. وفكرت قلت لما لا ما ناخذش واحد الطرف ديال الثوب في هذا اللون هذا، في هذا الاحمر هذا، ونشدو ندير ليه هكا ونخيطو. هانتوما كنت باغا ندير واحد اخر في الجنب الاخر، ولكن جا بصراحه ما عجبنيش. اللهم نديرو غير هكا. هانتوما وغادي نحط فوق منه شي صديفات في اللون ديال البيجامه، في اللون ديال الصديفات ديال البيجامه. الا عجبكم بحال هكا ديروه، ما عجبكمش خليوه غير هكا. وهذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم. نتمنى تكونوا استفدتوا واشتركوا معايا في القناه باش يوصلكم الجديد ديالي.